السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما تشوفوا هذا موتور تاع بولو فيه مشكل تاع ديكالاج ماكرو ديستريبيسيون ديكالات هذه الكبيرة هذه، ونعطيلكم هنايا كيفاش تفهموا بلي لي سوبوب راهم تعوجو. تلقى هنايا لي بينيون يدورو ليبر. هذا ما رخفتو ما والو انايا طوندير ها وقتي مرخوف. مرخوف، شوفوا فيه مرخوف. مرخوف ما قستو ما والو، جيست حليت هذا وين حليت لقيتو مرخوف. هو اللي كي ترخف الطوندير ترخفت لاشان ودارت المشكل هذا ديكالات ودارت البروبليم هذا. المهم دوك نفتح كي نفتح هذاك نزيد نعتلكم ان شاء الله يسوبوب. شوفوا هنا كي نحيت الطوندير، شوفوا واش لقيت البولون معوجة، البولون تعوج. وهنايا شوف شغل فورصة هنايا. كي هنا هذا كي يتزير بزاف يولي، خاطر هذا الومنيوم، البلوك راهو الومنيوم، حنا كي نزيروه بزاف يولي يدير المشكل هذا، يدير لك هذا ينحي لك طرف من البلوك ها لاصق هنا. وش هو العوج هذا؟ واش صرا العوج هذا؟ العوج هذا يكون تفورصة طوندير، فرصته لا كوروا. شوفوا هنايا معايا الماء العادي واش يدير في السيارة. شوفوا هذه باستي تاع لاكولاس هذه، شوفوا فيها كفرشات هنايا. هذا من الماء العادي، كي تمشي السيارة بالماء العادي هاي واش دير لك. شوف شوفوا الكارثة. كنت تشوفوا الوسخ هذا تاع الزيت كي ما تكونش في وقتها، كي تمشي بالزيت بزاف تولي دير الكيك. شوفوا واش قاعد يطلع مع البولون هاكا، تشوفوا شفتوا واش قاعد يطلع مع البولون. معرفش واش دارولو هذا. شوف هذا قاعد يطلع مع البولون. انا نديسيلي ويطلع. شوف نوريكم البلوك. شوفوا كيف مسوس البلوك. هذه يقولوا لها الكارثة، لي بولون هذو اللي تقرطوا. شوف شوفوا هنا كيف سوسة. هنايا شوف هنا، هذا من الماء العادي. يسوبوب هاهم لي تراس تاع الضربات تاع يسوبوب. هنا هاهم ليكم. شو هو لي سوبوب تاع لادميسيون منعو. كي شوفوا الاولى هذه تعويجة الشعرة، هذه هاي كارثة. شوف هاي خرجت براسك كامل هي، وهذه هذا ثاني خرجوا شوية. هذه ثاني. عندك تاع لادميسيون ملاحة. مام الكلاسة سوستها. شوف هذا كلهم يشوفوا فيه، هذا كله كالكار. شوف هنا
كارثة كارثة، استهزاء مش مليح. بركا كي تشوفك تعرف حتى الخدمة بعد. كي تشوف كيما هكا تعرف في الخدمة، ما تلقاش روحك كيفاه تبدا وكيفاه راح تكمل وش راح دير. الله المستعان. فرات نوريكم هنا الموتور هبطناه. كما تشوفوا نحينا البارشوك ونحينا الارماتير باش تجينا الخدمة سهلة. نحينا الموتور هبطناه لهنا. دركا واش نديرو، لازم نزيدو نفرغوه الموتور هذا، نفرغوه كومبلي باش نديوه للتورنير باش يخدمو لنا خدمة نظيفة. نديوه نشارجيوه. حنا حاولنا كش ما نلقاو بلوك فارغ نشريوه، ما لقيناش لي بلوك للدواء. باش تلقى بلوك فارغ للدواء وباش تشري بلوك كيما هذا هكا معمر شحال لقيناه 15 مليون. البلوك بلا شيكيلاسا هك لقيناه ب15 مليون. هاي بلاصة الباستي جبنا لها باستي جديدة. البوسوار تاعنا نعمروهم بالزيت. كاين الترو هذا اللي هنا نجيكتيو الزيت منه حتى نشوفو الزيت خرجت منه. عندنا الترو هذا اللي هنا نحطوه مع الغار. كاين واحد الغار هنايا يتخرج منه الزيت او باين منه، نحطوه معاه. المكونات نتاع
مكونات محرك بولو ولي بيزا 1.4 16 فالف. هذا في البروكان، هذه لا كريبين، هذو منا لي بيستون، هذو لي كوسيني شريناهم جدد، لي طوندور شريناهم جدد، هذا الكابتر نتاع فولون موتور، هذا الكابتر تاع البروي اللي يجي من لورا، هذو لي سيغمون، هذو لي كار لاتيرال، هذو لي كوسيني نتاع لي بالي، هذو لي بالي منا، لي شابو تاع لي بالي، هذا الفلاسك، هذه لا بومب لويل، جوان كيراس. بالبروكان هذا محناش راح نرجعوه، شرينا واحد اخر جديد، بارسكو هنا تكلا، عاد فيه جو لاتيرال كبير، شوفو هنا كيفاش تكل، دخل دار ساقية من ومنا مليح، منا هاو تشوفو فيه كيفاه مليح، وهذا هنا تكل دارلنا الجو. دركا نبداو ان شاء الله في المونتاج، نمونتيو الموتور تاعنا، لاكيراس حنا سيبون ريقلناه، بقالنا غير البلوك و نعطيلكم البلوك. اوريكم البلوك هنايا مشارجي، شارجيناه بالالومنيوم وعطيناه مسحة عند التورنر، مي الخدمة ناقصة مش حاجة فور. لا شارجي شارجيو بالباكيت، لا شارج تاع البلوك سيرتو في الالومنيوم مليح، مليح تيق ترسم ديريكت لاخر تاعك، لاسيدير تاعك ترسمها، تنجم ترسمها. هنايا كو تشوفو كيما هنايا، شوفو لاسيدير كيفاش، هنايا قفلت شوي منا جهة الماء واني الدور، مام هنا شوفو هنايا الشوميزة كيفاش تسيبارات شوية على الالومنيوم كيما تشوفو هنا. المهم الخدمة مش هذيك تاع 100%، مام نمسيه بعد لافينيسيون ناقصة، شوفو الخبشات كيفاش، برتو راني عاودتلو انا شوية بالقزازة، خدمتو بالميل، راني رطبتو او كان يحرش كثر من هكا. هذا اللي منا في البروكاني جبناه شريناه جديد اس تي دي، ونبداو نمونطيو ان شاء الله، امان على ربي. هذو لي كوسيني تاع البالي هم اس تي دي، اس تي دي. كيما هذو اللي فيهم، هذو اللي فيهم الساقية هذه اللي هنا، هذوهم يركبوا في البلوك، وكاين هذو يركبوا في لي شابو، هذو يجيو في لي شابو اللي الفوق. عندهم هنايا بلايص وين يجيو، البير هذا يجي هنا.
عندنا هذو جهة الزيت منين تقريسي هذه تجي على برا، هذه تجي هكا على برا. هاكا نركبو لي شابو نتاع لي بالي. شوفو هنا معايا جو برك، جو لاتيرال هنايا، نرجع حاجة قليلة ديك عادي نورمال هذيك، نحالو الجو الكبير هذاك. هنا لي شابون بلي نيميرو ان جهة لاشين، هذه هي جهة لاشين. النوامر هادو يجيو عكس الفلتر تاع الزيت. هادو قبل ما نديروهم لي كوسيني هاو ركبناهم، سي بون هاهم لي كوسيني، نزيتوهم شوية، نديرو شوية زيت هنا. درك رانا مع لي بيستون، هادو لي سيغمون تاعهم، هادو لي كوسيني. هنا تبع الكتالوج وتشوف هنايا تبدا بالان، من بعد بالدو، من بعد بالتروا. فيها تروا شومبر، الشومبرة الاولى تاع الزيت، والثانية تاع لا كومبريسيون، والتروازيام لي الفوق خلاص نتاع ليكسبلوزيون. هنا وين عاد كيفاش تركبها، هادو تاع الزيت وين عاد كيفاش تركبهم. يقولك هنا لازم تخالف بين الاخر. كما تشوفو فيها الشومبرة الاولى فيها الرسول وفيها زوج من هادو. اما فيهم اللي كتب ولا صافي نركبو صايب. شي هو هنا لازم نخالفو بين هادو الفتحات برك كما قلك هنا. يقولك هذه ديرها منا وهذه ديرها منا والاخرى ديرها من هنا.
نبداو بالاول. هذا الرسول تاعنا. كما شفتو ها الفتحة الأولى، فتحة تاع الرسول ها درناها هنا، فتحة تاع الرسول هاي هنا، ندورو منا نديرو فتحة، هذا يجي تحت الرسول، ها درنا الفتحة تاعو منا، ندورو منا نديرو الفتحة تروازيام، نديروها منا، هذا يجي فوق الرسول هكا، هكا يجي. اي بون، هذا هي لومبلاسمون تاعهم. هذا نتاع هذا نتاع لا كومبريسيون، هاي مكتوب فيه كما تشوفوا الكتيبة هذه هنا، الكتيبة توب هذه تجي الفوق، تشوفوا فيها توب هذه تجي الفوق مقابلة لا كومبريسيون من الفوق. من بعد حتى من بعد كي نجيو نركبو لازم نزيدو نفيريفيو باش نبعدو بين الفتحات هذوك، لازم منديروهمش ونزيدو هنا نزيدو. هذا ثانيا كما تشوفوا هاي الكتيبة، نخرج منا ما كانش كتيبة، هاي الكتيبة نديروها ديما مقابلة الفوق، هذه الفتحة منا ندورو منا نديرو هي بون. نركبولهم لي كوسيني، البيستون نحتاجو لوتي هذه باش نركبو بها لي بيستون، نظفوها مليح. هنايا عندنا باش نفهمو كيفاه يركبو لي بيستون تاعنا، تشوفو الفلاش هذه هنا، هاي كاينه فلاش، الفلاش هذه تقولك الفلاش هذه هي جهة لاشين، جهة لاكروا ديستريبيسيون، صافي البيستون تاعنا يركب هك، هذه جهة في البلوك، هذه هي جهة لاشين تاعنا اللي هنا، وحنا نعلموهم على كل حال. كيما انا بوانتيتو قبل ما نحي بوانتيتو، هذا نيميرو 1. دركا واش نديرو نريقلو نديرو شوية زيت، نديرو شوية زيت هنا سيجمات هكا، ندورو هكا السيجمون تاعنا باش الزيت تمشي مليح، ومن بعد واش نديرو نريقلو الاخرين تاعنا. نبداو بتاع الزيت الاولى التحتانيين هذا تاع الزيت، نبداو نريقلوهم نديروهم من بعد على بعضاهم، الفتحات هذوك كما كنت وضحت لكم قبيل، الفتحة هذه تاع الاخرى هنا الفوق هاي منا، والفتحة الاخرى هاي منا، هكا راهم مليح. نزيدو نخالفو بين الفتحات اللي الفوق نتاع
تاع لا كومبريسيون تاع لا كومبريسيون نحطوها هنا، ونتاع ليكسبلوزيون نديروها هنا هكا متخلفين، من بعد نحطو هذا نتاعنا هكا، ونقفلو عليه شويه زيت تاني في الشميزه هكا. نركبو لي شابو هذا نتاع لي بيال هذا نيميرو ان. حنا قبل كنا حنا لي كوسيني جدد هما كي درناهم قبل في لي بيال ودرنا هنايا في لي شابو. نديرو شويه زيت هكا ونبلاصيو هذا، وعنده بوزيسيون على كل حال. كاينه البلاصه هذه منا تشوفوا فيها هنايا هي جات عريضه شويه، وكاينه هذه ضعيفه. حنا الضعيفه نديروها مع الضعيفه اللي في البياله، والعريضه نديروها مع العريضه. هكا نقدروا نبلاصيو البولون تاعنا هذا. ندورو الموتور تاعنا. هنا راني ركبت لا بومبا لويل. البومبا لويل ساهله، ما فيها لا روبير لا والو. نحطو الجوان تاعها هو الاول، نحطوه هو الاول، ومن بعد هي نحكمو ندوروها باش تحط عندها واحد السنين تاع فيها واحد السنين هي لداخل. نحكمو ندوروها حتى تحط في بلاصتها، من بعد نريقلوها نحطوها في بلايصها، نزيرو البولونات تاعها وسيبو. كاين حاجه، كاين الفلاسك هذا اللي يركب او بوان.
هذا لازمو بوان الفلاسك هذا، البوان تاعو هنايا في هذه تجي معاه هنا. ها الفلاسك هذا وش هو؟ هذا راهو هنا يجي بلاصة، هنا يجي بلاصة الكابتور تاع الفيبروكا. وهو الفلاسك هذا هو ميم طون هو جوين سبين تاع الفولون موتور، فيه جوين سبين. ها جوين سبين، هذا هو جوين سبين تاعو. هذا باش يركب لازمو بوان، لازمو يركب في بلاصتو. كما تشوفو شتو الثقبة هذه، السنة اللي فوقها لازم تحط مع شوفو السنة هذه اللي جيست مع الترو هذا، لازم تحط مع هذه اللي هنا، تحط مع هذه اللي هنا وتركب. وكيفاش تحط مع هذه؟ اول حاجة نديروها الساع او بوان هنا. واش نديرو حنا؟ عندنا في الفيبروكا كي شغل راح نكاليو، كي شغل راح نركبو لاشين تاعنا نديروها او بوان. واش نديرو؟ عندنا السنة هذيك اللي مايلة، كاينة السنة مايلة، هاي ليكم السنة هذه اللي مايلة ندوروها نجيبوها هنا. دقيقة ندورها. هاي ليكم نزيدوها الشعرة برك. ايبو هاي ليكم السنة المايلة هذه تجي مع هذا هنا. هاي السنة المايلة هذه هنا تجي مع هذه اللي هنا. نخليها هيك بعد. هاو كيما تشوفو حتى البيستون طالع، ها البيستون الاولاني هاو طالع، هو والكاتريام. نجيبو البلوك تاعنا هكا. بعد نجيبو الفلاسك تاعنا. شوفو في البولونات هذو، لي بولون هذو ثلاثة اللي راكبين، هذو ركبتهم باش نحيت به الفلاسك، خاطر هو فيه بلايص البولونات باش تفيكسيه، وفيه بلايص اخرين هذو مفيلتين وهذو مش مفيلتين. هذو اللي مفيلتين تجبد بهم الفلاسك كي شغل تيريه. هذا كي تحب تنحيه الفلاسك هذا، خاطر هو يركب مبريسي. كي تحب تنحيه نتا توليك شغل تركبو هنايا في تنحي البولونات وتركبهم هنا، وتبقى ديسيري بشويه تدور زوج دورات هنا، زوج دورات هنا، زوج دورات هنا، وهو يخرج معاك. هنا البولونات هذو هم كيما تشوفوهم هنا لاصقين. نجيبو الفلاسك تاعنا، نبلاصيوها في الوسط، وعنده هنا لي روبير تاعو. بسم الله. هكا من بعد نجيبو هاد السحنة هادي كيما قلنا بلاصة الروبير تاعها نتأكدو منها. أول حاجة نتأكدو مليح الساعة هاسكو الأخرى في بلاصتو. مليح راهي مريقلة. بقاتلنا هذه نديروها في البوان تاعها كيما نعطيلكم قبيل. هاي هنا البلاصة هكا
بقالنا منا ندخلوه بالعقل المارطو هكا. اي بون شوفوا معايا هنا، ها يكفي هذا يجي هنا مع هذه. ها درو هذا يجي هنا مع هذه. سي بون دركا نركبو لي بولون تاعنا. لي بولون كيما قلت لكم، شوفوا الجهه هذه هنايا مفلتين، هذو باش تجبد به كي تحب تنحيه تركب ليفيس تاعك هنا وتزير بشوي بشويه، دير 2 دورات 3 دورات من 3 دورات من 3 يخرج معاك الفلاسك تاعك كي تحب تبدلو. وهنايا بلاصة لي بولون باش تفيكسيه. دركا نفيكسيو هذا ونزيدو ان شاء الله نديرو شويه كول هنا، نركبو الساعه الاخرى نتاعنا، لاكريبي نتاع لا بومب الويل نركبوها هنا، ومن بعد نديرو الجوان نديروه داير باش نركبو الكارتر. دركا نركبو الفولوموتور.